من بين الأجنحة المشاركة في إكسبو 2025 تحت شعار تمكين الحياة، راح ناخذكم اليوم في جولة داخل جناح مملكة البحرين. هذه المشاركة تأتي تحت شعار تلاقي البحار. الجناح بالكامل مثل ما انتم شايفين مصمم ومبني بالخشب. صممت المهندسة المعمارية اللبنانية الفرنسية لينا الغطمة، ويأتي كتفسير معماري لبناء السفن في البحرين. ثقافة بناء السفن موجودة عندنا من أيام حضارة دلمن من 4000 سنة تقريباً، فحبينا أن الجناح يعكس هذه الثقافة ويعبر أيضاً عن ثيمة الجناح اللي هي تلاقي البحار. هذه هو يعني المدخل اللي على الجناح. عندنا الشعار مالنا اللي هو تلاقي البحار. هذه نموذج لنوع من أنواع القوارب اللي تنصنع في البحرين من أيام حضارة دلمن. حضارة دلمن اللي طبعاً كانت تمتد من البحرين لجزيرة فيلتشة في الكويت. هذه في البحرين نسميها الفارتة، ويسمونها أيضاً في الخليج الشاشة. تنصنع من سعف النخل وتنربط بالأحبال. عندنا هنا مجموعة من الأختام الدلمونية اللي تروي بعض مشاهد البحر، إضافة إلى خريطة توضح طرق التجارة القديمة، إضافة للكيبلات البحرية اللي موجودة حالياً وتصل العالم عن طريق الإنترنت وغيره. فالهدف من الجناح أن الناس يختبرون كل جزء فيه باستخدام حاسة، فهي رحلة عبر الحواس. فعندنا أول معرض التجارة يستخدم حاسة الشم. هاي طبعاً معرض التجارة يسرد تاريخ التجارة في البحرين عن طريق حاسة الشم. بدل ما أن مثلاً الزاير يقرأ أو يشوف، حابين أن المعلومة تعلق في الذاكرة عن طريق استخدام حاسة الشم. فحياكم. عندنا هنا مثلاً ريحة الفخار، فالزوار ممكن أنهم يجون ويتعرفون على المنتجات باستخدام الشم. وعندنا أيضاً ريحة لابيس لازولي، نوع من أنواع الأحجار اللي كانت تعدن في أفغانستان وعثر عليها في مجموعة من المناطق الأثرية في البحرين، فكأنما يدلل على الرابط بين البحرين والثقافات الثانية عبر التاريخ. وهني عندنا ريحة الألمنيوم، والفكرة أن احنا ما نبي بس التجارة القديمة، نبي التجارة القديمة والحديثة. ففي البحرين عندنا ثاني أكبر مصهر ألمنيوم أحادي الموقع في العالم في ألمنيوم البحرين ألبا، فحبينا أن الناس يتعرفون على هذه المنتج عن طريق ريحته. وهني عندنا ريحتين يعني من أهم الروائح اللي تسرد تاريخنا بالذات، ريحة اللولو الطبيعي وريحة النفط. وثقافة اللولو عموما في الخليج العربي ثقافة معروفة ومتجذرة، وإحنا البحرين يعني ليل العشرينيات والثلاثينيات كان اقتصادنا قائم بشكل كبير جدا على الغوص على اللولو. بعدين لما انهار الاقتصاد على اللولو بصورته التقليدية انتقلنا إلى اقتصاد النفط، فحبينا أن نسرد هذه النقلة عن طريق هذه الريحتين. وعندنا هنا أيضا من الروائح المألوفة عندنا في الخليج العربي ريحة التمر ودبس التمر وماي اللقاح وريحة الفلوس. والسبب أن حطينا ريحة الفلوس، حبينا أن نشرح حق الناس أن ترى البحرين القطاع البنكي والمصرفي فيها قطاع مهم جدا من قطاعات الاقتصاد حاليا. حبينا أن نخلي هاي المعلومة ترسخ عندهم باستخدام ريحة الفلوس نفس. وهاي الستاير احنا يعني نشرناهم على طول المعرض، لأن إذا فركتوهم يطلعون ريحة البحر في البحرين. ريحة البحر في الخليج العربي تعرفون يعني ملوحته عالية أكثر من البحار الموجودة في مناطق ثانية، وهذه يعطي حتى الحياة البحرية خصائص غير عندنا في الخليج. هذه هو المعرض الأول. ننتقل للمعرض الثاني. هني عندنا معرض من الحرفة إلى الصناعة، وعندنا بعض المقتنيات اللي يعني من مجموعة متحف البحرين الوطني. هاي مقتنيات تراثية حقيقية، إضافة إلى بعض المقتنيات من جهات مختلفة في البحرين. وهذه المعرض يوظف حاسة اللمس، فمسموح للزوار أنهم يلمسون المقتنيات اللي موجودة فيه عشان يتعرفون على حرفية اللي موجودة في البحرين. فمثلا عندنا هاي البلم، قارب صغير الحجم يتم حفره من جذع الشيرة ويستخدمونها في المهام البسيطة، صيد السمك، مباراة الحضور. عندنا هني المياديف اللي كانت تستخدم على السفن اللي أكبر في الحجم. انتقالا إلى بعض نماذج السفن اللي كانت تنصنع في البحرين والخليج العربي. فعندنا السمبوك كان يستخدم وايد في الغوص على اللولو. عندنا البوم انشهرته وفي طبعا في الكويت معروفين الكويتيين بصناعة الأبوام. وثقافة بناء السفن في الخليج أيضا ثقافة مشتركة، يعني حتى الدول كانت تشتري سفن من بعضها. فعندنا في البحرين مثلا بوم مشهورة جدا كنا نسميها بوم الدختر.
اشترتها حكومة البحرين من الكويت سنة 24 واستخدموها كأول مستشفى عائم في مغاصات اللولو. فكانت البوم هذه تدخل البحر 4 مرات في موسم الغوص وتعالج البحارة في البحر باختلاف جنسياتهم بدون مقابل. فهذه أيضا من الأشياء اللي تربط بين البحرين والكويت عن طريق هاي السفينة. عندنا هنا بعض المعدات بناء السفن والمياديف، وعندنا أيضا البغلة، نوع من أنواع السفن الخشبية كبيرة الحجم، كانت تستخدم في التجارة البحرية والملاحة بعيدة المدى. يعني هاي السفن كانت تروح مناطق بعيدة مثل الهند، شرق أفريقيا. عندنا حرف النخلة، عندنا السفرة اللي يعني هي الاكويفالنت حق غرفة الطعام في ثقافاتنا التقليدية. هذه السيوف والخنيرين هاي من صناعة ديباج في البحرين. عندنا بعض الأدوات المستخدمة في الصناعات والمشغولات المعدنية، وعندنا طبعا الدلة البحرينية. والدلال في الخليج أيضا لها ثقافة متجذرة، وكل بلد في الخليج دلتهم غير. فهذه الدلة العودة كانت تستخدم للخلط، خلط الزعفران مع الهيل مع المواد المختلفة، والدلال الأصغر كانت تستخدم لصب القهوة والضيافة. هذه جدور قديمة أيضا، وميزة هذه الجدور إن كانوا يطبخون داخلها، وفي الجهة الثانية كانوا يسوون عليها الخبز. فكانوا اللي يقلبوها على اليمر يسوون عليها الخبز. بتلاحظون في اسم محفور هني، بحكم ان ثقافتنا وايد قائمة على المشاركة، تعرفون بالذات في رمضان في هاي المواسم الناس يحبون يوزعون الأكل على الجيران وغيرهم. فعلشان ما تضيع الجذور كانوا يحفرون عليها الأسامي. هذه هي مقتنيات المتحف إضافة إلى ديباج. هني حق مقتنيات بابكو شركة نفط البحرين. عندنا النفط الخام، عندنا مثلا البترول، الديزل، الانكونفرتد اويل، مجموعة من المشتقات اللي يتم أخذها من النفط الخام. انتقالا إلى الألمنيوم. ألمنيوم البحرين تم إنشائها سنة 1968. هذه هي قطع الألمنيوم اللي تم تصديرها إلى الخارج، واللي تستخدمها شركات مختلفة مثلا شركات صناعة الطائرات، السيارات. فهذه من الأمور المهمة جدا عندنا. وأيضا عندنا سنة 97 تم استخدام ألمنيوم من البحرين في صنع مركبة سوجورنر اللي استكشفت المريخ. فتم استخدام الألمنيوم في صناعة ألواح الطاقة اللي استخدمتها هاي المركبة. انتقالا إلى BFG في البحرين، هذه من الفايبر جلاس، وهذه قطعة من قطار تم تصنيعها في البحرين ويتم تصديرها إلى أوروبا، دول أوروبية، علشان يصنعون منها القطارات. هذه أيضا عندنا هني الفايبر جلاس. وعندنا أيضا هذه يعني من المقتنيات المهمة في هذه المعرض اللي هي خوذة البحرين توسيز هلمت. في البحرين عندنا أول حلبة F1 في الشرق الأوسط والوطن العربي. عندنا أيضا شركة ريسينج فورس لتصنع معدات الحماية لسباقات السرعة. فهذه الخوذة تم تصميمها من قبل استوديو شيبرد في البحرين. عندنا أمواج البحر والسفن الخشبية، وتم ارتدائها من قبل فريق ماكلارن للأف1 في سباق سوزوكا قبل بداية الإكسبو. وفريق ماكلارن F1 مملوك أيضا لمملكة البحرين. وتم الاحتفال أو تم صناعة هذه الخوذة احتفالا بجناح المملكة في إكسبو 2025 أوساكا. ننتقل الحين إلى معرض إرث اللؤلؤ. هذه المقتنيات اللي موجودة هنا تمهيد للمعرض. عندنا هنا الخارطة اللي تبين الهيرات ومغاصات اللولو اللي موجودة في الخليج، اللي تمتد من سواحل الإمارات لسواحل الكويت. عندنا أيضا بعض أنواع الأصداف أو المحار اللي موجودة عندنا في الخليج العربي. أشهرها المحارة الصغيرة اللي موجودة قدام، علميا يسمونها فينكتادا ريدياتا. في الخليج متعارف اسم المحار لها. عندنا المفلاقة اللي يستخدمونها لفتح المحار. عندنا الأخباطة حماية الأصابع. وعندنا الفطامة اللي هي حق الخشم، وهذه كانت تنصنع من قرون الحيوانات. عندنا هنا معدات الطواش اللي هو تاجر اللولو. عندنا مثلا الطوس، عندنا الميزان، عندنا الأوزان المختلفة اللي بناء عليها يفرز اللولو ويحدد قيمته حق عملية البيع والشراء. انتهاء باللولو الطبيعي البحريني، عندنا اللولو الصغير هاي نسميه سحتيت،
والسحتيت الأولين كانوا يطحنونه ويستخدمونه كدواء أيضا، كانوا يؤمنون له قدرات علاجية. اللؤلؤة العود اللي هي الدانة، والدانة هي تعتبر هي الأندر، توصل قيمتها لمئات آلاف الدولارات في بعض الأحيان. ننتقل الحين إلى معرض إرث اللولو اللي كان هذه تمهيد له. هذه المعرض يوظف حاسة السمع، فعندنا مجموعة من الصور واللمحات اللي تسرد حكاية الغوص على اللولو، إضافة إلى تركيب سمعي لفن الفجري. فن الفجري قبل البحارة كانوا يدشوا البحر موسم الغوص العود، كانوا يدشون من شهر تقريبا نهاية 5 بداية 6 لبداية شهر 10، فيدشون البحر 4 شهور و10 أيام، فترة طويلة. فكان في على كل سفينة نهامين إلى 4 نهامة شغلتهم إنهم يغنون على السفينة، وكل مهمة كان لها أغنية. فمثلا سحب السن أو المرساة لها أغنية، سحب الدقل له أغنية، الإشراع له أغنية. فكانوا اللي ردوا البحر كانوا يشتاقون حق هذا النوع من الغناء، فطلعوا بفن اسمه الفجري. كانوا يتجمعون في دور الفن في الليل ويغنون لحزة الفير. فعشان كذي هذه من نظريات إنه ليش صار اسم الفن الفجري، نظرا إلى كلمة الفجر إنهم يؤدون للفجر. عندنا هنا مثلا سحب سفينة جديدة البحر. قبل كان القلاف اللي يخلص بنيان السفينة أو المحمل كان ينادي الناس المجتمع المحلي عشان كلهم يسحبون السفينة للبحر، وكان يعني أجواء احتفالية، يكون في فرق شعبية، يكون في أيضا البنات يغنون أغاني مختلفة احتفالا بتدشين السفينة. عندنا هنا مشاهد من الغوص، وهذه السماعات فيها تسجيلات للفن الفجري. عندنا تسجيلات من نهاية القرن العشرين، فيهم 2 من أشهر النهامة عندنا، سالم العلان وأحمد بطبانية. هاي صورة أرشيفية للفجري وصورة حديثة. فن الفجري للحين احنا نأديه، وتم تسجيله سنة 2021 على قائمة تراث غير المادي لليونسكو كملف تقوده مملكة البحرين. في واحد من الرحالة اللي زاروا البحرين ذكر أن الواحد اللي يتمشى في شوارع البحرين يقدر يعرف السيب من الغواص بعضلات جسمه، لأن السيوب اللي كانوا يسحبون كانت عضلات جسمهم من فوق أكبر من الغواويس مثلا اللي كانوا يحتاجون النفس يكون أقوى عندهم. فبتلاحظون في ذي الصورة اللي فوق السيوب عضلاتهم تكون مفتولة واضحة أكثر من اللي يشتغلون في مهام ثانية. فمثلا نقدر نعرف أن هذه في الغالب كان سيب بناء على بنيته العضلية. والسيوب كانوا يأخذون نص أجر الغواص، لأن الغواص شغلته أصعب، ممكن يغوص أحيانا لمسافات مثل 15 متر. في حيوانات ممكن تكون ضارة، في مثلا الدول اللي هو الجيلي فيش، اليريور اللي هو سمك القرش. عندنا هنا العملية التقليدية في ثقب اللولو، وهذه إلى الآن لا تزال هي الطريقة اللي تستخدم لثقب اللولو. عندنا هنا مشاهد لعمليات فرز اللولو وبيعه. هذه صورة للمحرق في الخمسينيات. المحرق هي عاصمة اللولو كانت في البحرين. جزء عود منها حاليا صار في الدفان. هذه قلعة أبو ماهر، والساحل هذه اللي موجود هو الساحل الوحيد الأصلي اللي تم من المحرق، فحاليا مسجل على قائمة التراث العالمي لليونسكو. عندنا موقع مسار اللولو يمتد 3.5 كيلومتر، وفي مجموعة من البيوت والمباني والساحات اللي تتكلم عن إرث اللولو. مثلا عندنا بيت طواش، بيت غواويس أو بحاحير. فعندنا هنا مثلا منطقة سوق محرق، محلات شويطر وغيرها موجودة في هذه الجزء من الجزيرة. فهي صورة من الخمسينيات، وهذه صورة حديثة للمحرق، إضافة إلى بعض الصور من مسار اللولو. عندنا هنا مثلا مجلس سيادي عمره تقريبا 100 سنة، كانت تقام في عمليات بيع اللولو بين عائلة سيادي والتجار اللي كانوا يجون البحرين. هذه نبذة بسيطة عن دانات اللي هو معهد البحرين للولو والأحجار الكريمة. عندنا في البحرين اللولو المستزرع محظور بيعه، فعندنا اللي يتم بيعه وشراءه هو اللولو الطبيعي فقط. ففي حال أي أحد حاب مثلا أنه يشتري لولو من البحرين، بتكون وياه شهادة Certificate of Authentication أن هذه لولو طبيعي. ومعهد دانات، معهد البحرين للولو والأحجار الكريمة، من الجهات اللي تفحص اللولو. عندهم أجهزة حديثة ومتخصصة في فحص اللولو،
إضافة للمجوهرات والأحجار الكريمة الأخرى. ننتقل الحين للمعرض الأخير. هني حبينا أن احنا نسرد إرث الطبيعة عندنا في البحرين باستخدام طريقة مقاربة أكثر للشعب الياباني. الشعب الياباني شعب معتمد وايد على البصريات، عندهم ثقافة البصريات غنية جدا. فعندنا مثلا حيوان الأطوم. حيوان الأطوم من الحيوانات العاشبة اللي موجودة في العديد من بحار العالم، بالذات في استراليا وفي البحرين. ففي 2021 دراسة أجراها المركز الإقليمي العربي للتراث العالمي بالتعاون مع جهات أخرى، اكتشفت أن أكبر تجمع تم تسجيله لحيوانات الأطوم كان في البحرين، في بحار البحرين الجنوبية. اي نعم، اللي هو الأطوم كانوا يسمونه تقليديا أيضا بقر البحر، وكانوا الأولين يأكلونه. بس طبعا الحين هو حيوان مهدد ومحمي عندنا في البحرين ومحمي عالميا، فهاي من الحيوانات المهمة. والأوليين كانوا اللي دشوا البحر كانوا يؤمنون بمخلوق اسمه بودرياه. بودرياه هي يعني لفظة فارسية معناها ملك البحر، فكانوا يتخيلون مخلوق في البحر نصه سمكة ونصه ريال، وكان هاي المخلوق يتظاهر بالغرق، فأي واحد يروح يحاول ينقذه كان بودرياه ياكله. وفي ناس يعني من النظريات ان اللي كانوا يشوفونه هو في الواقع حيوان الأطوم، بس كانوا يتخيلون انه هو نص ريال ونص سمكة. عندنا مثل السلاحف الخضراء، الدلافين. السلاحف الخضراء أيضا من الحيوانات المهددة والمحمية. عندنا هنا شرح للهيرات. الهير اللي هو مغاص اللولو عندنا في اللفظة البحرينية والخليجية. فعندنا صورة من مغاصات اللولو، وعندنا 3 من هيراتنا موجودة ضمن مسار اللولو محمية عندنا في البحرين، وأيضا محمية بحكم أنها هي موقع تراث عالمي، اللي هم هير شتية وهير بولثامة وهير بوعمامة، من الهيرات الشمالية للبحرين. وهير شتية بالذات من الهيرات المهمة، لأن بالذات البحرينيين كانوا اللي يجرب موسم انتهاء الغوص أو وقت انتهاء موسم الغوص، نحن نسميه القفال، كانوا يتمعون في هير شتية. فعندنا مقولة شعبية كانوا يقولونها: لين طلعت ثريا عشية اقفلت غواويص شتية. لأن نجم الثريا في بداية موسم الغوص يطلع حزة الفير ويجدم لما يصير وقت العشاء، فآخر موسم الغوص يطلع وقت العشاء، عشان شي يقولون لين طلعت ثريا عشية اقفلت غواويص شتية، بمعنى أن انتهى موسم الغوص. وعندنا هني أيضا نوع من أنواع الطيور اللي موجودة عندنا في جزر حوار، اللي هو سكوترا كورمورانت. ناشونال جيوغرافيك سوت قناة عن هذه النوع من الطيور، عندنا تجمع كبير منه في جزر حوار. وهاي النوع من الطيور كانوا يأكلونه في البحرين من أيام حضارة دلمون، وموجود إلى اليوم بعد 4000 سنة عندنا أيضا في البحرين. انتهاء برؤية البحرين 2050، احنا عندنا حاليا رؤية 2030 قاربنا على بلوغ الهدف، وعندنا نبذة بسيطة عن رؤية 2050. التجربة الأخيرة اللي هي الكافيه، اللي هي حاسة التذوق، موجودة تحت إضافة إلى الجيفت شوب. بهالطريقة نكون خلصنا المعارض اللي عندنا في الجناح. هذه نهاية جولتنا في الجناح. نتمنى تكون الفيديو نال إعجابكم. نقدر دعمكم لنا من خلال الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة.